السلام عليكم صحباتي وخواتاتي الغاليات، كيف دايرين؟ صحيحه لاباس؟ نتوما بخير؟ كنتمنى هذا الفيديو ديالي يلقاكم في احسن الاحوال. اليوم بغيت نشارك معكم واحد التبريمه سهله ولكن اكثر من رائعه، كتنقي وكتصفي الجسم، كتحيد لينا كاع داك الجلد الميت، روعه، وكذلك مبيضه المناطق السوداء اللي في الجسم، وكما قلت لكم كتعطينا واحد النضاره طبيعيه وكتخلصنا من الجلد الميت. فهاد التبريمه رائعه، كتخلصنا من جميع الشوائب والاوساخ. والمكونات ديالها، فهنايا عندي الورد بلدي، ها هو دقيته في المهرازه متتبعاتي، ما طحنتوش حيت تعجبني ندق هاد المكونات في المهراز. كما كتعرفوا فالفوائد ديال الورد بلدي فوائد جماليه، كينعم وكيعالج لينا حب الشباب، رائع. وكذلك عندي كذلك معلقه صغيره ديال الخزامه، ها هي حتى هي دقيتها في المهراز، فهي كذلك رائعه، وكيعطيونا هاد المكونات واحد الرائحه زوينه معطره. فهاد الخزامه راه كتحتوي على زيوت اللي كتحيد لينا الارهاق والتوتر، فنصحكم في اي تبريمه متتبعاتي تستعملوها. التبريمه ديال الحمام لهذا كنستعملوها باش تحيد لينا داك التوتر، وكنحسوا بواحد الاسترخاء الا درناها في التبريمات ديالنا. غنضيف هنايا معلقه صغيره ديالها. عندي كذلك معلقه عامره صغيره ديال القهوه. نتوما بغيتو تضاعفوا الكميه ضاعفوها، انا درت غير الكميه اللي غتكفيني انا بوحدي. وهنايا عندي واحد اللب ديال الحامض غير شويه، قطعته طريفات. وهنا الصابون البلدي، غندير قطرات من الماء ورد. اللي ما عندهاش ماء ورد خواتاتي تستعمل الماء دافي، ماشي مشكل. صافي، تبريمه سهله ولكن غتنظف الجسم من جميع الاوساخ والشوائب. بسم الله على بركه الله. انا استعملت هنايا الصابون البلدي، غنضيف عليه اولا هذاك اللب ديال الحامض، قطعته طريفات. نضيف المكونات الورد بلدي، كما قلت لكم راه دقيتهم غير في المهراز باش نستافد من التبريمه ديالي يا خواتاتي. وكذلك غنضيف دابا معلقه صغيره ديال الخزامه. راه هاد التبريمه كتخلي الجسم ديالنا فيه واحد الريحه معطره رائعه. صافي، نبقى ندمجهم مع بعضهم باش نستافد من التبريمه ديالي. غنضيف دابا الماء ديال الورد، تقريبا معلقه عامره. كما قلت لكم اللي ما عندهاش الماء ورد تستعمل الماء يكون دافي. وراكم عارفين الصابون البلدي فما كنستغناوش عليه في الحمام ديالنا، بالاخص الحمام البلدي العام. ها هو مقوي الجسم رائع، من افضل الصابون اللي عندنا في المغرب. كيرطب الجلد وكينظفو من جميع، كيحيد لينا كاع ديك الجلد الميت. غنحرك مزيان، رائعه، جربوها. ما تنساوش تدعموا القناه ديالي بلايك واشتراك. صافي، دابا نضيف هذيك معلقه ديال القهوه ونبقى نحرك مزيان. غندير معلقه صغيره عامره، نضيف شويه ديال الماء ورد حيت غنخليها التبريمه تختمر. غنديرها في واحد القرعه ديال الزاج ونخليها تختمر مده ساعه او ساعتين باش هذاك اللب ديال الحامض والمكونات كامله تطلق لينا مع الصابون البلدي ونستافدوا من التبريمه. دائما كنقولها لكم في اي فيديو متتبعاتي. صافي، نبقى نحرك مزيان. هيا حركتها مزيان. تبقاو نتوما تحركوا غير بشويه بشويه بحال هكا تنشوفوا داك الصابون البلدي صافي داب لينا مع المكونات. صافي، ديروها في واحد القرعه ديال الزاج تكون بالغلاقه ديالها، وخليوها تختمر مده ساعه ولا ساعتين
وملي تبغيو تستعملوا اي حمام ديالكم سواء الحمام العام او الدوش ديالكم ديال الدار، صافي استعملوها بلو الجسم ديالكم واستعملوها الجسم ديالكم كامل وخليوها مده 20 دقيقه. انا كنخليها حتى نصف ساعه، راه رائعه. وصافي بقاو شلو الجسم ديالكم وبقاو تحكوا بالكيس ديال اللي كتحكوا به، الكيس التقليدي ديالنا ديال الحمام، وراه غادي يبان لكم كاع داك الجلد الميت زال بسهوله. واحد النعومه، واحد الرطوبه رائعه. غير جربوا هاد التبريمه، ما غاديش تبقاو تستغناو عليها الا جربتوها. وبصحتكم، وتسناوني ان شاء الله في وصفات اخرى. دابا ملي كملت معكم خواتاتي الوصفه اي تبريمه، دابا بغيت نشارك معكم هاد الازير اللي عندي في المزرعه. ها هو، فراكم عارفين الازير او كما كنقولوا اكليل الجبل، فرائع لا للبشره ولا للشعر. بالنسبه للشعر خواتاتي فهو رائع، كيعالج لينا فروه الراس وكيعالج كذلك القشره. وبالنسبه للبشره فهو مبيض قوي للبشره، كيفتح لو البشره وكيبيضها اكثر من رائع. ها هو كنديروه في الوصفات ديالنا للبشره، راه رائع وكيعالج لنا حب الشباب وكذلك كيقلل لنا التجاعيد. فنصحكم انكم غادي تشدوه تغسلوه مزيان صافي، وكبوا عليه الماء يكون طيب شويه، وخليوه مده ساعتين. ومن بعد من صفيوه وهذاك الماء ديالو اخواتاتي ديروه في واحد البخاخ ورشوا به الوجه ديالكم والشعر ديالكم، راه رائع والله الا غير جربوه، راه عن تجربه رائع. كنتمنى هذا الفيديو ديالي يعجبكم ومبروك عواشركم، ودعموني بلايك وما تنساوش بارطاجيو القناه ديالي مع الاهل والاصدقاء ديالكم. تسناوني ان شاء الله في وصفات مفيده للبشره، والسلام عليكم.